الاتحاد المغربي ما نوصل الا على جميع الاحزاب السياسيه، واللي كيقول حنا تابعين شي حد نتحدث يجيب لي شي بطاقة مكتوبة فيها سميتي. حنا كنتعاطفوا، ولكن كنتعاطفوا مع الاشخاص، ما كنتعاطفوش مع الحزب، كنتعاطفوا مع الاشخاص، وراها باينة النتيجه، وشكرا. يلا غادي شي 700 اخرى العمده. اخوان ومستشارين، السيد ممثل السلطه. كنطلبوا منكم مسامحه. هادشي اللي عملنا راه ماشي قصد. راه ماشي عندك الحق تتكلم. بانه يتحمل المسؤولية الرئيس، بانه هو اللي طلب منا بان نعملوا واحد اتفاقية شراكة بين الجمعية والجماعة في اطار نقطة ديال السكن، وكنا عملنا واحد جامعه في بوقمه مع الاخوان والعمران، وعطينا الكلمة للناس بانه راه الرئيس عاهدنا. كاين حنا ما تسماوش كنكذبوا، لا كاتحاد المغربي للشغل ديما بالوضوح والشفافيه، حنا ما كنكذبوش. اخوان، كنا عطيناهم كلمه، عملنا الوقفة باش يجيو يتحملوا المسؤوليه، بان باش ما نتسماوش حنا كنكذبوا. حنا ديما كنخدموا بالوضوح، كاين كاين، ما كاينش ما كاينش. فلهذا كنحملوا المسؤوليه، والاخوان يعرفوا بانه ماشي حنا اللي كذبنا عليكم. الرئيس عاهدنا وقال لك بانه غيكون خير وغنخلف الاسمه ديالو. فلهذا كنطلب من الاخوان ديال الجمعية هذوك الفلوس اللي كاينين في الصندوق يقسموهم على جوج، يعطيو النص في رمضان والنص في العيد الكبير، والسكن نساواه حتى يجي شي رئيس تحسن واحد السطور اللي يذكروا بخير وبحال الدرهم وحده الدرهم. فلهذا السكن نساواه. كنطلب من الاخوان ديال الجمعية الفلوس اللي كاينين يقسموهم النص في رمضان والنص في العيد الكبير، والاعضاء سمحوا لنا، الله يكثر خيركم والله يعاونكم. عندي واحد التدخل اذا كان واحد الرئيس، اذا سمح لي السيد الرئيس نقول غير واحد، ماشي فوضى، غير اذا كان ممكن مناشده السيد رئيس الجماعه. صافي محمد، صافي محمد، صافي. مناشده ماشي شي. حنا اللي بغى يتابعنا يتابعنا، حنا هادشي عندنا قانوني، حنا كنعرفوا واش كنعملوا وكنقولها ديما. راه ماشي شي واحد يجي يضحك عليا يعمل، راه اديت الثمن مرة اخرى. هذيك الحظ، هذاك البلاصة اللي مشيت لها اللي قبل هذه راه كانت مخدومه، انا غير كنت ضحية واحد المجموعه، ولكن انا موراهم بالمرصد ما جا الساعة ديالو، وشكرا.